السلام عليكم قوم أنتم السابقون، إن شاء الله بكم لاحقون. إذا كالعادة ناس الصفحة تخلق حاجة غير طبيعية في جبان دبرشط. كان فما صورة هنا، كانت فما مضايقة هنا، حبينا نعرفوا شنو الحكاية بالضبط. هاني قاعد نفتش نلقى شي حد أكيد. يا سي رابح، لحظة لحظة، يا سي رابح، تفضل تفضل. c'est pas vrai، هاو سي رابح موجود هنا. رابح بي، مرحبا. شكون معاه؟ لا، c'est pas vrai. حسن دحمان، مرحبا حسن، شنو احوالك؟ لاباس. وقتاش جيت؟ وعندي جمعة اللي جيت من كندا، جيت على vacances نحوس. رابح، شنو احوالك؟ لاباس عليك. يا عم خالتي فاطمة. أمورك اجمعين، جميع الموتى المسلمين يا حبيبي. شنو اللي وقع بالضبط؟ اكيد نحسي لمسه انت رابح في الحكايه، شنو صار بالضبط وشنو بالضبط حسن؟ وتعب كي تبع هذاك هو. اللي وقع هو جاء حسن على غير عاده، معناها هكاك يقرا في الفاتحه، قام مرأة عزوزة هنا واقفة. اي. قال المرأة العزوزة هنا واقفة واقفة، قرأت الفاتحة ورجعت. يا بنتي شبيك؟ قالها يا بنتي داخلك داخل. قالت له وليدي نخاف، معناها وسخ والحيط والواحد كذا. شوية السنة كي جا قال لي ربح، ايش قولك نعمل كذا كذا لله على رحمة الوالدين وحاجة بالمناسبة ولو اني انا مخر شوية، رحمه على زوجته، فهمت؟ لا، ولو انا مخر شوية، ربي يرحمها، هاي. عايش. إيه؟ عايش. قال لي نعمل حاجة كذا انا وحومتي كذا. قال لي انا غدوه لابد نروح لهنا. قلت اخوي توكل. اتصلنا بالبلديه بسي عياض عباس، اعطاه l'autorisation. ماك تعرف انت تتكلم واحد صلى بيك تتفرج، الحيط هذا كان حتى طوله غادي. قبل كل شيء نقدم لكم خويا حسن. خويا حسن ما يعرفوش، سباح قديم، وغدوه ان شاء الله عندنا شخصية الموسم ان شاء الله بحول الله تشوفونها. كذلك خو لطفي المصور، خو مودي الله يرحمه، فهمت ليه؟ اسمعني، رانا الناس يعرف كل شيء، راه ناس الصفحة يعرف كل شيء. رابح ما غني عن تعريف، يرحم خالتي فاطمه، اخو عبد الوهاب الله يرحمه، فهمت ليه؟ يرحم عم جمعه، فهمت ليه؟ نواصلوا رابح، نواصلوا. وريني معايا حسن، وريني شو وقع بالضبط رابح، تفضل. هذا كان مسكر من هنا، كانوا مسكر من هنا. اي. الحيط. إيه؟ الحيط هذاك. اي. تاعها هاوك الحيط المغادي. هذا يعطيك الصحة يا حسن، يعطيك الصحة يا حسن، ولا يعطيك الصحة. هاو موقع الحيط. انا ما نمشيش نشوف في حسن، راهو مرة أخرى ما نمشي حتى حد، أنا راني مش حتى حد، أنا راني هذية جبانة، هذية أنا عرشي كل هنا، اثنين جبانة نتاعنا هي ولا حي محمد علي ولا سيدي عمر ولا أي جبانة، معناتها اللي يعمل حاجة نقولوا ماما يعطيه الصحة. تخوف كان. وتخوف الجبانة كما يقول رابح، كيفاش قلت لي بالضبط؟ إيه؟ قلت لك هذا هو الحيط هذا بتاعها من هنا، الحيط هذا مسكر. ما زلت مغادي شوية، ما زلت مغادي مهجورة شوية مغادي. ايه، ان شاء الله بحول الله. وكل حشيش وكل، بربي دعوه للاولياء، بربي اللي عندهم شكون متوفي هنا نقعدوا نعموا على البلدية. اي كمل يا ربح، سامحني. اي. وثم بنيه اخرى زاده بوها الحداد هنا زاده، جابت برشا خدامه قبل في مده شهرين، نظفتها وكذا. وربي سامحني، عندنا تصاور، فهمت؟ اسمعني، عندنا تصاور من بعد نبثوهم، فهمت ليه؟ يعطيه الصحة حسن، فهمت ليه؟ معناتها قال لي راهو جاب جماعة africains وجماعه توانسه، فهمت ليه؟ هو ما يحبش على رحمه زوجته وعلى كذا، ولكن انا يلزم لكل انسان عنده. والله تو خرجت من الجامع قال له راهو جبانه راهي فيها modification، جيت normal نجري، فهمت ليه؟ اذا كان السور هذايا، فهمت ليه؟ نحب نعرف حاجة برك، علاش كانوا عملوا السور؟ علاش؟ نعرف علاش. لا، هذه الجبانه الاولى بتاع قديم الزمان. اي، هذا كان نعرف قديم الزمان، بما فيها امي غادي توفي الله يرحمها. اي. بعد في عهد الشيخ الخليبي الله يرحمه. اي. مسيس قال له تزيدني هذه، زادها. اي. الناس شكاو مغالي، كانت حتى غادي بناك ال complexe commercial هذاك وثقافي. اي، نتاعك القباضه والمركز الشرطة هنا وكل شيء، اي. وهذه في عهد فؤاد المبزع 97 بسيس زاد عطاها له، وهذوما الحيوط خدمهم مسكره وقال الازالة نتاعهم. كلمة الختام احسن. ان شاء الله إذا كل واحد يعمل شوية، والله الدنيا كلها ينظف قبر بوه. اكيد. كان كل واحد ينظف قبر بوه. خالتي فاطمة وين مدفون بالضبط؟ هايك غادي. غادي بحذا امي غادي. اي. غادي باهي، غادي في الجبل القديمة. اي، ينظف، يعمل شوية ciment كيما هكا. اي. انت ربع باش تنصح العباد اللي باش يجي هنا على الاقل، هاو انا معناتها بدات العباد احسن نبدا وانتم كملوا. إيه، هذا كي يجي البوه ولا امه ولا اخوه ولا حتى جاره يعمل حصتين ciment، فهمت ولا؟ اقل حاجة، اقل حاجة. مع يطلع وكل شيء. هي في الاصل هي تبع البلدية، خدمة البلدية في الاصل. البلدية ما عادش تنجم. اش معناتها ما تنجم ربح؟ ما عادش تنجم، تو في الثورة الكل طاح. شنو ربح؟ خاطر انت ولد البلدية ما عادش تنجم، مش مسؤوليتها مالا. مالا شنو مالا؟ لا لا. مسؤوليتها اللي خرجوا لل retraite ما تعوضوش. ايش نقعدوا معناتها ما كيف فهمني عاد؟ اي. recrutement ما فماش. إيه؟ شنو تعمل؟ شنو تعمل؟ مانيش مش وقته تو في جبانه، ماهوش وقته في جبانه، موضوع اخر واحترام للمكان هذايا. ولو انا حسن كيف كيف انت حاشي بيك من بعد تنبرمج نعملوا قهوه، فهمت؟ مش وقته، فهمت لا؟ فهمتني رابح. كلمة الختام. يرحم ميمتك. عايش. كلمة الختام اخويا، الله يرحمهم، ان شاء الله ربي يوفقنا للحب للعمل الصالح. احسن، شنو كلمة الختام؟ ان شاء الله الناس تعمل، ان شاء الله الناس تعمل، مش بش وتو وكذا كذا، ان شاء الله الناس تعمل، ومش حاجة ما عندها حتى قيمه. جبنا خدامه، جبنا 8 خدامه في النهار جمعه كاملة معناها، وخدموا وكل شيء وخذوا لوازمهم، mais سهلة والله سهلة. واضح. سهل. اذا كانت هذه زيارة الى احد اماكن جبانه، راني خرجت من الجامع جيت لهنا. اذا اسمعني، هذه جبانه نتاعنا كيما اي مكان، عيون كرتاج، اي مكان في منطقتنا خط احمر. اقسم بالحي الذي لا يموت، لا اخاف في الله لومة لائم. بلادنا. لا اخاف في الله لومة لائم، مهما كان شكون سلطه، يا تخدم مكان يا تخلي بقعتك، يا تخدم المكان تخلي بقعتك، وما نخافوا من حتى حد. املا الفراغ. ما نخافوا من حتى حد. هذه جبانة نتاعنا، هذه منطقتنا، هذه حومتنا، نحن جايينها باش ندفنوا فيها الى جانب الجبانه كل حاجة في ربوع كرتاج والضاحيه نتاعنا الا خط احمر. ماناش ندعيه لان في حمله انتخابية لا عين بحد شيء، نخدموا منطقتنا ليس الا. اذا عيون كرتاج عيون الاناره لا الاثارة. الى اللقاء. يا عميمتك.